هو بصراحة السؤال ماشي هو كيفاش ننظم وقتي، ولكن علاش خاصني ننظم وقتي. حيت بكل بساطة راس المال ماشي ديما كيكون هو الفلوس او ال matériel، ولكن كيقدر يكون هو الوقت. donc كما غادي خصك تعرف كيفاش تتعامل مع الفلوس كما غادي نشوفوا من بعد، غادي خصك تعرف حتى كيفاش تتعامل مع الوقت، وغادي خصك تعرف ان ماشي كاع المقاولين ممكن ينظموا حياتهم او وقتهم بنفس الطريقة، حيت هادشي كيتبدل على حساب الطبيعة ديال الخدمة، على حساب la charge ديالها الى اخره. يعني واحد اللي خاصو يبقى ديما متبع اخر التطورات في ال domaine ديالو، خاصو يبلوكي في نهارو واحد الوقت مخصص غير للبحث والتعلم، ماشي بحال واحد اللي مثلا كيتسنى حتى كطيح عنده commande عاد كينوض كيقادها بيديه. ولكن في جميع الحالات الحاجة اللي خاصهم يديروها بجوج هما انهم يجلسوا وينظموا وقتهم باش يوبتيميزيو هذيك 24 ساعة اللي عندهم، ويخرجوا منها الوقت ديال الخدمة، الوقت ديال حياتهم الشخصية، الوقت ديال عائلتهم الى اخره. حيت الا ما داروش بحال هكا غيكونوا خدامين بواحد الطريقة عشوائية، وهما عند بالهم راه خدامين مزيان حيت كيخدموا بزاف ديال الوقت، ولكن في الواقع هما راه غير كيخربقوا ويوليو ما هما بحياة منظمة، ما هما بخدمة مقاده، ما هما بنتائج مزيانه. donc الا قدرتي تحط لنهارك واحد ال programme وتقاد كاع داكشي في اجوندا ديال ال portable ديالك، وتحدد حتى الاولويات على حساب هداكشي اللي عندك في داك ال to-do list ديالك، تحدد شنو اللي خاصك ضروري انت ديرو وتزرب عليه وديرو براسك، شنو الحوايج اللي ماشي مشكلة تعطلو، وشنو هما الحوايج اللي ماشي مشكل يقدر يديرهم شي واحد اخر كاع في بلاصتك.